عرفت ان هذا الانسان اللي عنده ملايين الدنيا كلها ما راح يرتاح ولا يطمئن قلبه الا بذكر الله. يا احبتي في ناس لما لقت السعاده هذه ولقت الطمانينه والراحه طلقت الدنيا وشهواتها كلها. منهم سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه وارضاه. سعد بن ابي وقاص لما اسلم وامن وبدا يرتاح ويستانس ويطمئن قلبه بذكر الله، جاته امه قالت له يا سعد انا ما راح اكل ولا اشرب ولا مشط شعري الين ما ترجع عن دينك. لازم تكفر، انا ماني امك، اموت قدامك لو ما كفرت. لكنه سعد لما امن وتاب واسلم ورجع الى الله بدا يشعر براحه، بدا يشعر بطمانينه. امه اليوم الاول ما اكلت ولا شربت، والثاني نفس الطريقه، واليوم الثالث شويه بدت بتهلك بتموت. دخل عليها وهو في قمه الايمان، في قمه الراحه، في قمه السعاده. قال لها يا اماه لو ان لك 100 نفس ورأيتها تخرج نفسا وراء نفس على أن أرجع عن هذا الدين طرفة عين والله ما رجعت. ليه؟ لأنه ارتاح، لأنه استانس في الدين، لأنه اطمأن لما قرب من الله عز وجل، لأنه عرف بأن هذه الحياة اللي يعز الله عز وجل بها في الدنيا قبل الآخرة. بلال بن رباح يقول لك الشيخ منصور أول حاجة فسخوا لبسه، ثاني شيء جابوا الظهر في رمضاء مكة وقعدوا يجرجروه في الرمضاء، جابوا أكبر صخرة حطوها على صدره. تخيل رمضاء تاكل ظهره أكل وصخرة على صدره ولا وجلد وضرب. يقولوا له ترجع عن دينك تكفر، وهو ايش يسمعهم؟ يقول لهم أحد أحد أي لا إله إلا الله. لما جاء أبو بكر الصديق، شوفوا الحب الصحابة بينهم البين، شوفوا الصحابة كيف كانوا يحبون بعض لما كان حبهم لله وفي الله. شوفوا كيف سووا مع بعضهم أخوة بمعنى كلمة الأخوة. يجي أبو بكر ويشوف بلال قاعدين يعذبوه، جاء أمية بن خلف قال له تبيعوا لي. أمية بن خلف طلب سعر غالي، قال له أبيع لك بس بسعر كذا وكذا. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه ما كان عنده هذه القيمة، راح لبيته طلع زوجته وطلع عياله ودخلهم في بيت أبوه وباع داره وأخذ الفلوس وراح أعتق وراح أعتق بلال بن رباح رضي الله عنه وأرضاه. عشان كذا الله عز وجل وصفهم وقال عنهم رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. جاء الصحابة يسألون بلال تنسحب وتنجلد وتنضرب وانت ما تقول الا احد واحد، كيف ثبت؟ كيف صبرت؟ قال والله لقد مزجت حلاوة الإيمان بمرارة العذاب فكنت لا أشعر بشيء. ذاقوا حياة، ذاقوا لذة، ذاقوا سعادة ما يعلم بها غير الله.